Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفوا comment insérer des listes en HTML5. Donc, on va voir comment insérer des listes. Déjà, غادي خصنا نعرفوا شنو هما les types de listes اللي عندنا. أول type de liste عندنا هو les listes ordonnées أو لا اللوائح المرتبة واللي كتكون على هذا الشكل كتكون مرقمة أو لا مرتبة. ثاني type de liste هما les listes non ordonnées أو لا اللوائح الغير مرتبة واللي كتكون على هذا الشكل هذا كوم ليست ابوس. وثالث تيب هما لي ليست امبريكي او اللوائح المدمجه واللي كتكون كتدمج ليا بليزيور تيب دو ليست بحال هذا ليكزامبل هذا اللي كتشوفوا قدامكم. فوالا دونك غادي نحاولوا نشوفوا comment insérer une liste ordonnée et une liste non ordonnée puis une liste imbriquée en HTML5. غنبداو ان شاء الله بلي ليست ordonnée. Donc voilà. Donc, il a بدينا بلا liste ordonnée. Voilà le résultat voulu. بغينا واحد اللائحة اللي تكون مرتبة. هاد اللائحة عندي كيف ما كتشوفوا متكونة من ثلاثة ديال لي زيليمون. دونك 3 زيليمون دو ليست. دونك فوالا. دونك نورمالمون إلا جينا نتبعوا القاعدة كيف ديما غادي خصني نديكلاري لو تيب ديال لو كونتوني نديكلاري البداية ديالو والنهاية ديالو. دونك هنايا بغيت لائحة مرتبة دونك اون ليست اوردوني. دونك اون ريغل جينيرال غادي نديكلاري لا ليست اوردوني فوالا البداية ديالها والنهاية ديالها. دونك وفي وسط هاد لي دو باليز غادي نبدا كنديكلاري العدد ديال لي زيليمون اللي كيكونوا ليا هاد اللائحة هادي. كيف ما كتشوفوا في لو ريزولتا عندي ثلاثة ديال لي زيليمون دو ليست. دونك غادي نديكلاري ليليمون دو ليست الاول البداية ديالو والنهاية ديالو وغادي نديكلاري ليليمون دو ليست الثاني البداية ديالو والنهاية ديالو وغادي نديكلاري ليليمون دو ليست الثالث البداية ديالو والنهاية ديالو على هذا الشكل هذا. وكيف ما سبقنا قلنا بانه لا سانتاكس ديال نيمبورت كيل لونغاج دو بروغراماسيون كنجيبوها من لا لونغ اونغليز. اي دونك الا درت لا تراديكسيون ديال ليست اوردوني اون اونغلي غادي تعطيني اوردر ليست. اي دونك الا جينا طبقنا القاعده ديال اننا ناخذ لي زينيسيال ديال لو مو باش نلقى لا باليس ديالي. دونك غادي ناخذ لي دو زينيسيال هما او اي ال غادي يعطيوني لا باليز او ال. اي دونك لا ديكلاراسيون دو لا ليست اوردوني غتكون بلا باليز او ال. وإلا بغيت نعرف لي زيليمون دو ليست لا تراديكسيون دو ليليمون دو ليست هي ليست ايتم واللي غادي تعطيني هاد لي دو زينيسيال غتعطيني لا باليز ال اي. فوالا. اي دونك الا بغيت نلقى لا سانتاكس اتش تي ام ال فينال ديال هاد لو ريزولتا اللي عندي غادي يكون على هاد الشكل. دونك جو ديكلار لا ليست اوردوني البداية ديالها والنهاية ديالها بلا باليز او ال. et donc je vais citer l'ensemble des éléments de liste اللي كيكونوا لي هاد لا ليست اوردوني par li slash li li slash li etc. donc voilà غادي ندوزو دابا les listes non ordonnées pareil. Voilà le résultat voulu. بغينا نحصلوا على لائحة غير مرتبة. Et donc, je vais déclarer que je vais faire une liste non ordonnée البداية ديالها والنهاية ديالها. لا ليست نون اوردوني حتى هي مكونه من دي زيليمون دو ليست دونك ما غاديش تغير عندي. دونك فوالا. دونك كيف ما كتلاحظوا الفرق ما بين لا ليست اوردوني اي لا ليست نون اوردوني غادي يكون عندي غير في لو تيب دو ديكلاراسيون ديال لو تيب دو ليست اللي انا بغيت نخدم بها واش اوردوني او لا نون اوردوني. سينون راه لي دو ليست ils gardent les mêmes éléments de liste. Et donc حتى هي الا جينا نشوفوا لا ليست اوردوني اون اونغلي غتعطيني ان اوردر ليست. اي دونك الى خديت لي دو انيسيال غادي نلقى بانه لا ديكلاراسيون دو تيب دو لا ليست نون اوردوني غتكون هي لا باليز يو ال. toujours on garde les éléments de liste en anglais list item. et donc غادي ناخذ لي دو انيسيال اللي غادي يعطيونا ال اي.
Et donc, la syntaxe finale HTML ديال la liste non ordonnée غتكون على هذا الشكل. غادي تكون الفرق بينها وبين la liste ordonnée هو la déclaration. Donc, au lieu de mettre OL pour la liste ordonnée, غادي نديرو UL pour la liste non ordonnée. ودابا غادي نشوفو en pratique كيفاش غادي نديرو la liste imbriquée. دونك غادي نخدمو دابا على النموذج اللي عندنا اللي فيه une liste non ordonnée وفي وسطها une liste ordonnée. دونك غادي نبدا بلا ديكلاراسيون ديال لا ليست non ordonnée. دونك لا باليز UL فوالا عندي فيها ان élément de liste فوالا اللي سميتو élément de liste 1 élément de liste 1. مي كيف ما كتلاحظوا هذاك l'élément de liste 1 فيه جوج ديال لي سوز éléments. دونك l'élément de liste 1 ديالي مازال ما سالاش دونك ما غاديش نسدو فوالا. دونك باقي فوسطو عندي اون سو ليست اللي هي نيميروتي او لا اون سو ليست اوردوني. دونك هنايا جو في ديكلاري اون ليست اوردوني au sein de l'élément ديالي au sein de l'élément de liste عندي فيه جوج ديال لي سوز éléments. دونك غادي ندير le premier élément ها هو sous élément 1.1. Je vais faire un copier-coller. Sous-élément 1.2. عاد هنا سلاش او ال عاد غادي نسد ال اي فوالا. Puis je vais continuer. باقيين عندي جوج ديال لي زيليمون دو ليست. دونك غادي ندير كمل عادي ال اي وغادي ندير élément de liste 2 غادي نعاود ندير un autre li élément de liste 3. On va voir l'exécution. Et donc voilà كانت هذه هي l'exécution ديال le résultat attendu من l'exemple اللي عندنا في la liste imbriquée. Je vous souhaite une bonne formation.